هذه الرحلة ما كانت مجرد تنقل بين أماكن، كانت رحلة لقلب العراق. كل لقاء، كل ابتسامة، وكل وجبة شاركناها كلش حلو. كانت تذكير بأن كنا جزء من قصة واحدة جميلة. Okay. How are you? Good. ومن الجنوب إلى الشمال اكتشفنا أن الجمال الحقيقي هنا هو الناس، وبتنوعنا نتشارك هوا واحد. كلش طيب. يوه. تجمعنا لمة بنكهة أكل مطبوخة بمحبة، ودفء ترحيب من غريب يصير صديق. وقفنا بالاستراحة نشرب شاي ولاحظنا المكان ما بيه مكيف، فراح نهديه مكيف. وإحساس بأن كل طريق نسلكه يقربنا أكثر من بعضنا. And we have to say I'm hungry in Kurdish. برسيمة. برسيمة. وفي النهاية هذه الرحلة هي عن اللحظات البسيطة اللي تربطنا، مواقف وقصص مشتركة، وشعور بوطن واحد يتقاسم ذاكرة واحدة. جيبوا كاس، جيبوا كاس. لحظات من هذه الرحلة الجميلة وين ما راح نروح راح نحملها ويانا.